السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كيف ما ديما يلقاكم هذا الفيديو هذا تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. كيف ما كتعرفوا هذا النهار ديال المارشي، يعني هذا من بعد وصلت للدار ستفت كل شيء ديالي. دابا عندي الرونديفو هنايا مع الساد العشيه باش غادي يديروا لي واقيلا بريز دو سون. عندي هنايا التلفازه حتى هي غادي نديرها اليوم. كيف ما كنقول لكم دعوا معايا ان شاء الله يكون خير، وهاد الخلعه اللي فيا يعني تحيد وما يكون حتى شي حاجه ان شاء الله. هانتوما انا وصلت السبيطار ديال غوموغانتا، دابا ندخل عندهم لاكي نعطي الوريقات ديالي، وهانتوما معايا باش ما كنرجع لكم ان شاء الله. دعيو معايا بالخير. هنا البنات انا دخلت للسبيطار، دزت لاكي، عطيتهم كارت فيتال لاميتيل داك الوريقات كاملين اللي كيبغيوهم في لاكي. جيت هنا كنتسنى، جات الفرمليه خداتني درت البريز دو سون. قالت لك نص ساعه كيخرج. انا ملي كديرو في السبيطار خاصك تبقى نص ساعه باش عاد كيدو يشوفك الطبيب. دونك كان عندي رونديفو مع 6، دونك ما غادي ندخل عند الطبيب حتى شي 7 وما نبقى هنا حتى شي 8. مي ما عندي ما ندير هادشي كامل كنطلب من الله يا ربي الحبيب يكون خير ويسمعني اخبار الخير. وهاد التفكير وهاد الوسواس اللي كيدور لي شحال هو في الدماغ ديالي. مي انا الحمد لله ما نكذبش عليكم، هذه سيمانه وزياده من اللي كنت هنا في الطبيب سيمانه اخرى، وتقول حسيت بشي حاجه ولا جنبي دارني ولا ظهري دارني حتى شي حاجه. مي ما عرفتش داك النهار حيت خلي شي حاجه فتح علي ماشي هي هذيك. دونك نشوفوا اليوم اش غادي يقول لي، ونطلب من سيدي ربي الحبيب نسمع شي خبر ديال الخير وقلبي يرتاح. ومن هنا خوتي اي واحد مريض اقسم بالله الا كندعي معكم من كل قلبي الله يشافي اي واحد، الله يسهل عليك اي واحد اللي يكتب سبيطار على شي واحد. اش غادي نقول لكم؟ واخا نهضر حتى الغدا، يعني الواحد في هذه اللحظه هذه يعني كتكوني كتسناي واحد الخبر واحد النتيجه، يعني كتكوني مستريسيه كيطيحوا لك. الله يستر، يعني الاشياء الخايبه هما اللي كيطيحوا لك قبل عينك. كتبقاي تفكري بشي حاجه خايبه، شي حاجه ماشي هي هذه. الله يستر. نسمع شي حاجه البارح في الليل يعني ما نعستش مزيان، كان شويه ديال ستريس. كنفكر في اليوم غادي ندير تلفازه ما يكون حتى شي حاجه. انا ما نكذبش عليكم ما بقى كيضرني حتى شي حاجه، ني جنبي لا ظهري لا حتى شي حاجه. الصراحه ما بقات كضرني من السيمانه الاخرى. مي ملي قال لي راه شي حاجه فتح علي ماشي هي هذيك، دونك بقيت منويه مشكه، ما كنحس انا ذاتي فيها حتى شي حاجه. ولكن العلم لله واللهم لك الحمد. عرفتي واحد التنهيده، عرفتي منين طالعه. نتمنى بسيدي ربي الحبيب الخير، نتمنى الخير، نسمع شي اخبار وانتوما الله يسمعكم حتى شي اخبار الخير، واللي مريض حتى هو الله يشافيه. عرفتي كلي كنترعد قسما بالله، كلي كنترعد خايفه. ولكن شي حاجه كتقول لي من الداخل ديالي ما حاسه بوالو، يعني ما حاساش غادي تكون عندي شي حاجه غراف شي حاجه. ولكن العلم لله، يعني ما حد باقي ما خرجوا التحاليل، ما حد باقي ما شافني الطبيب، يعني ما نقدر نقول حتى شي حاجه غير الحمد لله الحمد لله. واللي جات من عند الله مرحبا بها. قلبي كيضرب الدموع يهبطوا ليا من عيني. خاصني غير وقتاش ندخل كيف ما كان، خاصني غير وقتاش ندخل يقول لي اشنو كاين ونمشي في حالي كيف ما بغى يكون الحال. الله يسر. المهم خليكم معايا نخرج ان شاء الله ونقول لكم اشنو كاين يا ربي الحبيب. هنا الزوينات ديالي. البارح يعني ما كملت لكمش لا فيديو، يعني غادي نكمل لكم حتى لغد ليه. البارح البنات راك شوني صورت لكم في السبيطار، صورت علاش ما كملت لكمش البارح ملي كنت خارجه، يعني كانت الظلمه بزاف حيت بقيت كنتسنى في لي زاناليز وكنتسنى في الطبيب وقتاش يدوز لك وقتاش يكمل معاك. دونك كان شي 8 وزياده، دونك كان شويه الحال ظالم. صافي جيت في حالي ديريكت حيت كان فيا الموت ديال الجوع. راك شتوني يعني غير جينا من السوق نيشان جيت في حالي للسبيطار. المهم غادي نطمن لكم على الحاله ديالي وغادي نقول لكم بالضبط اشنو قال لي الطبيب. الحمد لله اللهم لك الحمد. داك الخوف ديالي مشى دابا. انتما كتشوفوا الابتسامه رجعات تنورت، والله العظيم شكرا على الدعوات ديالكم.
الحمد لله. حتى داك التحاليل قال لي داك النهار واش بان لهم شي غلط ولا كانت شي حاجه، قال لي التحاليل ديالو كلهم مزيانين، ما فيهم حتى شي حاجه. رجع عاود ليا ليكوغرافي على جنبي على ظهري الكلاوي البلايص كاملين اللي كانوا عندنا فيهم الشكل تكون فيهم الله يسر شي حاجه قياس الخير. والله يشافي اي واحد. كيف ما قلت لكم البارح، يعني الحاجه كيف ما نبغي شي حاجه مزيانه راه تنكون بصحه جيده، راه غادي نبغيها لخوتي المسلمين وخواتاتي المسلمات. اللهم لك الحمد. دونك ما كاين حتى شي حاجه. ما عرفت واش التعب واش البروده. انا ملي قلت له خدامه في البرد شنو، قال لي يقدر يكون المصران. هو كانوا لي غاز فعلا النوب الاولى كانوا لي غاز، وانا اصلا كنعاني مع هذا المشكل ديال لي غاز. مي شكرا نصحتوني، وتانا غادي ننصح البنات هنايا اللي قلتوا لي يا كوثر شربي النافع. كاين النافع، تشربي النافع وحبه حلاوه، ماشي تغليهم، تغلي الماء طايب وغسلي النافع وحبه حلاوه وكبي عليهم الماء طايب يعني حتى يرقادوا، وداك الماء يدفى شويه، يعني ما يكونش الماء بارد، يعني دافي شويه. راه واعر البنات المصارن. جربتها البنات، عرفتي كتبقاي تخرجي غير في الريح، يعني المصار ديال كلهم كيحيد منهم لي غاز. ولا العكس صحيح، يعني تقدروا ديروا غير النافع بوحدو، غير النافع، وخص لك النافع البلدي بوحدو حتى هو هاك تغسلوه شويه من الغبره وتنقيوه. لا تكون فيه شي حجيرات هكاك ملي تكبوا عليها الماء طايب كيهود داك الحظ ديالو واخا كتصفيه. دونك نقيوه وغسلوه مزيان. راه زوينه البنات لهذا لي غاز اللي كيكونوا في المصارن. حتى انا كنستافد منكم بزاف. هادشي اللي كاين. بالنسبه للبارحه البنات كنتو قلتوا لي كوثر ملي وريتكم السيرو ديال لوجين اسلام، سير ماما جيب لي السيرو ديال لوجين سيل توبلي. قلتوا لي كوثر خاصك تبارطاجي معنا السيرو زوينه البنات الكحبه، والله العظيم الا زوين الكحبه. انا راه ما كندير اشهارات، يعني السيرو شاريه بفلوسي، ما كندير معكم حتى شي حاجه. السيرو انا كيف ما شفتوني شربته اللوجين طلبتوه مني كوثر ورينا داك السيرو عافاك. انا غادي نصوروا لكم باش تشوفوه كيفاش دايره في الثلاجه. لا ماشي في الثلاجه، في الساك اللوجين اللي فيه الدواء. حيت ديما انا ملي تسالى ليها فيه التريتمون ديال 5 ايام ولا ديال 6 ايام كيتخدى البنات. انا نقول لكم هذا شكرا اولدي. هذا البنات هو هذا سميتو، ها نتوما خليوها في ديروا له كابتشيل ديكرون هكاك، سيروا للفارماسيان وخذوه. بالنسبه للوليدات اللي راه كاتبينها كاتبينها هنا، نوريها فين كاتبينها، يا ربي الحبيب. ها هو من عامين ل7 سنين. هاد الغلاقه هذه فيها 10 ديال السنتيم، 10 ملي. هيا الا كتبان لكم فيها 10 ملي. من عامين كيتخاد، من عامين ل7 سنين كديري 10 ديال الملي. كيتخاد 2 المرات في النهار، اما تعطيه لهم ورا الماكله، اما ورا الفطور ورا العشاء. انا لوجين كنت كنعطيه لها 2 المرات في النهار، كنعطيه لها في الصباح وكنعطيه لها في الليل. وكاينه اللي كيبداو من 7 سنين ل 10 سنين نفس العبار 10 ملي. يعني هذه الغلاقه كتكون عامره كيتخد 3 المرات. غير من عامين ل7 سنين اللي تقدي تاخذيه 2 ديال المرات. من 7 سنين ل 10 سنين وليدات اللي عندكم 7 سنين 8 سنين 10 سنين كيتخد 3 المرات. والله البنات الا واعر ها هو راه كمل. وما بغيتش نلوحو حيت داك النهار وريته لكم قلت لكم هذا السيرو زوين، وكلكم قلتوا لي كوثر بارطاجي معنا داك السيرو اللي شربات بنتك. والله العظيم البنات الا زوين حيد لي هذاك الكحبه. عرفتي كانت مسكينه كتكح وداك الكحبه يعني عامره لا في نيفها ولا في كل شيء. بالنسبه للنيف غير داك سبرايت هذاك ديال الماء ديال البحر هو اللي كنديروه، ما كندير لا حتى شي حاجه البنات. النيفها هذا البنات ها نتوما كنأكد لكم حيت باش نلوحو ديروا له كابتيل ديكرون ها نتوما وصوبوه لوليداتكم. هنايا اسلام كيدير له باباه لي دوفوار. غادي نقلب لكم هنايا الكاميرا باش تشوفوا لي دوفوار. هنا كيف ما كنوريكم عبد الرحيم مزير اسلام هنايا في لي دوفوار، غير كيجي كياكل غير الكاطو، من بعد كيقولوا لي دوفوار يتحطوا هما الوالا حيت بشويه بسلامته كيدخل كيبغي يلعب البلايسكات. لعب هنا اري لي كارت. راه كتعرفوا الجيل ديال اليوم، يعني واخا تعيي ما تهضري تعيي ما تحكري، اللي فراسهم هما اللي فراسهم. نيشان كيبقى يدير مع هكاك لي دوفوار عاده باش ينوض يلعب واخا بالو شويه في اللعب. المهم البنات بغيت نبارطاجي معكم هاد الكيكه اللي عاد صوبتها. ناري التليفون كان يطيح عليا. الكيكه البنات، الكيكه اللي عاد صوبتها راه صورتها لكم في كوثر فلوق. واعره البنات كتحمق في المذاق ديالها.
ها نتوما المورسو كلاو. هنا ما بغيتش نحط ليهم، بغيتهم حتى يكملوا هنايا لي دوفوار، عاد نحط لهم هنايا مع كويز العصير. كيبغيو يديروا هكاك شي فيلم هكاك، دابا ال5:30 يعني كيصاوبوا هكاك فيلم عاده باش كينوضوا هكا كيديروا الكوتي، والعشاء كنخليه لهم حتى ل8 هكاك عاد كنعطيهم الكوتي. ها هو غادي قاصح معاه في لي دوفوار. عبد الرحيم ما كيرحموش في لي دوفوار، والله ما كيرحموا في لي دوفوار، كيقولوا تجي لي دوفوار ينداروا، وملي كيخطاو ولا شي حاجه رباه راه كيتفاهم معاه. ها نتوما شوفوا لا كريتور ديالو كيفاش دايره، كلشي لا ميتريس كلهم كيشكروا الكتابه ديالو، حيت صراحه غادي معاه عبد الرحيم يعني مزير معاه بالمعقول. اليوم كان عنده رونديفو هنايا مع لا ميتريس، بارك الله قالت له زعما شويه شطوني ولكن كتابته ولا قرايته صراحه غادي مزيان ما يكون وليداتكم ان شاء الله. المهم بغيت البنات سينا نبارطاجي معكم اشنو وصلني من شاين. هنا البنات صافي هنا بدلت التليفون، حيدت التليفون اللي كنت كنصور لكم به ودرت التليفون ديالي واحد اخر. هنايا البنات بغيت نبارطاجي معكم اشنو وصلني هنايا من شاين. البنات كنت كومانديت لي كوك التليفون وبغيت نبارطاجيهم معكم، الا بغيتو بطبيعه الحال تاخذوهم. علاش لا؟ انا كيف ما قلت لكم داك النهار، قلت لكم ولا لا، كنت خديت تليفون واحد اخر، خديت هذا الايفون 12 برو الاخر، لا اللي قبل من الاخر، دابا كاينه 13. خديت هذا دونك خديتو هذا جديد. ما بغيتش نقول لكم الثمن، يعني باش ما تقولوش كوثر راه كتفوح علينا ولا شي حاجه، مي الا كنتو مهتمين بالثمن نقولها لكم، خلوها لي في الكومونتير غير باش ما تمشيش بالكم بعيد. انا راه دابا راه اكثر من 20 يوم وباش وصلني وانا خدامه به، مي ما بغيتش نبارطاجي معكم باش ما تقولش كوثر راه كتفوح علينا ولا شي حاجه. دونك اليوم ملي وصلوني لي كود قلت لا ضروري نبارطاجيهم مع البنات، الا بغاو ياخذوهم غادي تقولوا لي فين هو الستيل اللي عجبكم. المهم هنايا خديت جوج من شاين، هانتوما على فاكتور وداكشي. هانتوما خديت هذا، خديت هذا الشكل وخديت هذا الشكل. نحل لكم الشكل الاول. هانتوما هذا هو الشكل الاول اللي خديت، كيجي هكا. انا غادي نركب ليه التليفون وغادي تشوفوا كيفاش كيجينا هنايا. هانتوما هكا، هانتوما هكا كيجي الشكل ديالو. هانتوما هكا كيجي الشكل ديالو، بخصوص الا بغيتي تصورات انستغرام وداكشي ديال العياقه وداكشي وطقطق وداكشي. المهم انا خديتو هكا، عجبني هذا، واخا عارفه هذا غيتخطى عليا عبد الرحيم، قال لي ما كانش عليك تاخدي هذا، راه لوجين ولا اسلام راه ما غاديش نخليوه لك. قلت له هذا غادي نخليه على الخريجات هكا، التصاورات تكون هكا غدا معروضه ولا شي حاجه. المهم انا عجبني هذا، الثمن ديالو 2 ديال الاورو. خديتو هذا بجوج 2 اورو 50. لا هذا خديتو ب2 ديال الاورو و50. هذا صراحه انا عجبني داير مزيان، بغيت نفرح شويه بالتليفون فركتوها ب2 اورو و50. غادي نجرب لكم هذا الثاني، تشوفوا كيفاش كيجي. هو باش كيعجبوك شي يعني بلومبالاج كيصيفطوا لك يعني كل حاجه بلومبالاج ديالها، تحسب بيان. مره ندير هذا مره ندير هذا. شوفوا البنات هذا كيجيو هادو البنات هكا كيلمعوا، هاو بطبيعه الحال بالساشيات ديالو. هادو دابا نحتفظ بهم، يعني انا ما نديرهمش جوج، كل مره ندير واحد، كل حاجه نبقى محتفظه انا بهذا بالساشيات ديالها. هذا يعني ما غاديش نخليه يوميا، ماشي ديال كل نهار. هانتوما هذا انا جاني كلاس شيك تاع عبد الرحيم، عجبو هذا الشكل هذا على هذا، وما عرف عاوتاني انا خديتو هذا. البنات كيدير 2 ديال الاورو، اون بليس البنات ماشي غادي نشكرهم لكم ولا شي حاجه، هادو والله العظيم من الكاليتي ديالهم قاصحه. مي خلوص ترونسبارون ديال الزجاجه ديالهم كنت كومانديتها قبل الصراحه، خديتها من امازون حيت ما لقيتش كاليتي زوينه في شاين. خديتهم من امازون وصلوني السيمانه الاخرى ركبتهم. هادو مي وصلوني هاد النهار، هادو انا بارطاجيتهم معاكم. هانتوما شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. هذا كيجينا كلاس وكيجينا زوين البنات. هانتوما هكا كيجي هاد الدوغي. هذا كاينه فيه الدوغي وكاينه فيه لارجونتي، يعني نتوما كتختاروا. هانتوما هكا كيجي واعر البنات. انا تاع عبد الرحيم عجبو هذا،
مي انا هذا عجبني، هذا عجبني غير هكا كيما قلت لكم غدا معروضه ولا شي حاجه. كاينين بزاف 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 ديال الشكالات، يعني لكم الاختيار. هذا بجوج الاورو، هذا بجوج اورو و50. ولا ليفغيزون شحال تخمت عليا ب4 الاورو، خلصت عليهم 4 الاورو. دونك هذا 2 الاورو وهذا 2 الاورو و50، وخلصت عليهم 4 الاورو، يعني باش وصلوني في السيمانه. المهم هادو هما اللي خديت هذا النهار هذا. كنتمنى يعني تقولوا لي فين هو اللي عجبتكم، وما ديروهاش ملي خلصت تقولوا كوثر راه كتعيق علينا ولا شي حاجه، راه التليفون وكنت باغا نعيق ولا شي حاجه، راه وصلني اكثر من 20 يوم. مي غير جابتها الصدفه اليوم ملي وصلوني هاد لي زاكسيسوار هاد لي كوك، بغيت نبارطاجيهم معكم. علاش لا كانت شي وحده هكاك مهتمه ولا شاريه التليفون، يعني ما كايناش غير 12 برو، راه كاينه ال11، كاينه ال10، كاينه ال8، كاينه ال7، يعني كاينين بزاف ديال لي زاكسيسوار يعني اللي تقدوا هكاك تحافظوا بهم. هادو باش عجبوني البنات كيف ما قلت لكم، حتى لا طاح ما كيتقاش التليفون. علاش؟ حيت لاكوك مغطيه لك هنا الجناب ديال التليفون كامله وقاصحه. باش عجبوني انهم قاصحين البنات، والله حتى قاصحين. المهم البنات هذا هو الفيديو ديالي ديال هذا النهار هذا. كنتمنى البنات تجربوا الكيكه، والله العظيم الا واعره واعره. غادي نوضوا ناكلوها دابا صافي. هنا عبد الرحيم واسلام كملوا لي دوفوار باش هكا 6 يعني كنكونوا مرتاحين ناضين، كل واحد داير لي دوفوار ديالو، كل واحد هاني مهني. شكرا لكم بزاف. وبطبيعه الحال اخوتي ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، يعني كنطلبكم كنترجاكم، كندير اكثر من جهدي يعني باش ندير لكم فيديوهات زوينين، مي ما كنلقاوش اقبال كثير، ما كنلقاوش لو في بزاف، ما عرفتش علاش. المهم كنتمنى تعجبكم كوثر، يعجبكم المحتوى ديالها، واللايك اخوتي، اللايك وكومونتير زوين بحالكم، وحاولوا انكم تدعمونا وتبارطاجيو لنا لي فيديو. علاش لا غادي نقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.